بسم الله. اوه يا زمن. عايز تحشيه بسطرمه شغال، اي نوع لانشون مدخن معاك شغال، جبنه ما يقولكش لا. اما احنا هنعملها حشو سجق، هنعمل حاجه تناسبك لو انت رايح المدرسه او الكليه او حتى الشغل. والحاجه دي هو انك انت ممكن تاكل بريك محشي اي حاجه موجوده عندك في الثلاجه، او تعمل بريك سندوتش سجق. فكان معتاد قبل ما نبدا صلي بينا على نبينا وندعي لامواتنا بالرحمه، ويلا بينا. وعشان نعمل البوريك اول حاجه هنحتاجها اي طبق غويط عشان نحط فيه الدقيق. هو انت المفروض تحط نص كيلو او كيلو الا ربع او كيلو حسب الكميه اللي انت عايز تعمله، اما بالنسبه لي همشيها بالحب. فاحنا هنحط ما يوازي نص كيلو تقريبا، وهتحتاج معاهم معلقتين لبن بودره على ربع معلقه ملح عشان تنفش معانا وتبقى حلوه وملزلزه. هنحتاج بتاع نص معلقه بيكنج باودر، ونقلب بقى النواشف كلهم مع بعض. حوالي 5-6 معالق من الزبادي، لو انت مش عارف تقيمها بالمعلقه هات لك علبه كبيره زي دي وفضيها بالشكل ده. شكرا. ما يوازي معلقه خل صغيره، معلقه صلصه كبيره، وما يوازي معلقه زيت بس كبيره شويه. حلو قوي كده. وقلب بقى كل الخليط الجميل ده في بعضه. بس في النص كده هنركنه على جنب عشان نحتاج نعمل تركايه بسيطه. هنجيب كوبايه صغيره، حبه ميه دافيه، معلقه سكر، والخميره الفوريه، وتقلبهم في بعض. هنركنها 5 دقايق ونرجع نكمل الدقيق. بعد حوالي 4 دقايق كان ده شكل الخميره، وده معناه ان هي فله شمعه منوره. هندلق بقى الخليط ده على الدقيق ونقلب بالراحه عشان نبدا ننزل بالميه. ميه دافيه، لا هي سخنه ولا هي فتره. حاول انك انت تخبز مش اقل من 10 دقايق. اهم حاجه ان العجينه تكون بتلزق معاك بالشكل ده. وفي نفس الوقت هنسيبها بقى تخمر من نص ساعه لساعه الا ربع، وكل ما سبتها وقت اطول في التخمير كل ما كانت هتبقى هشه معاك يا جميل. وكده العجينه جاهزه للتخمير. هنسيبها وهنغطي عليها ساعه بالكتير. ودلوقتي هنشوح مع بعض السجق كده تشويحه سريعه. النوعيه دي من السجق ما بتحتاجش منك اي بهار، شويه زيت بس وشوحها كده على السريع. حبه زيت حلوين يا عيني. نرص بقى الحلويات، بس هي تشويحه كده على السريع يا دوبك. بس اول ما تحس ان هي ابتدت تستوي معاك هنرفعها من على النار. وبعد حوالي ساعه وربع تقريبا هو ده شكل الخميره بعد ما خمرناها وبقلظت وهشت وبقت 100 100. هنقسم بقى العجينه لكور صغيره نغطي عليها، لان في المرحله دي هتبدا التقسيم، ايه اللي انت هتعمله بريك وايه اللي انت هتعمله سندوتش سجق. بسم الله. وعشان تشتغل عليها صح هناخد واحده من دول، وكل واحده من دول هنعملها بتقسيمه معينه. حبه دقيق خفيف عشان الارضيه تبقى ناعمه معاك، وافرد يا برنس. بعد بقى ما تعملها بالشكل ده اي حاجه مدوره معاك نقطعها بيها. نجيب واحدة بوريك من دي، احشي جوه، غطي عليه، قفل من كل الجوانب، اوبا تك بقى معاك بوريك. وزي ما قلت البوريك انت ممكن تحشيها اي حاجه زي البسطرمه، وممكن تعمل جبنه رومي بس عادي. مهم جدا تسيب ما بينهم مساحات عشان لسه هتخمر شويه، وكمان لسه هتستوي في الفرن، فهنسيبها على جنب 5 دقايق. ناخد العجين نقطع منه حته، حبه دقيق ننزل كده طول بقى عشان نحط في القاعده بتاعته شويه جبنه. بعدها ننزل بالسجقايه بتاعتنا، وبعدها نرول. هتبقى معانا بالشكل ده. ودلوقتي جه دور الخليط اللي احنا هنحطه على الوش بتاع البوريك. اول حاجه هنحتاجها معانا معلقتين لبن بودره، على معلقه سكر، على معلقه نسكافيه عشان تدي لك الوش البني ده، وفي نفس الوقت ما تحسوش من غير طعم، تحس فيها بطعم النسكافيه. شويه ميه دافيه وقلبهم بقى في بعض لحد ما تبقى معاك بالشكل ده. هنا بقى نقدر ان احنا نجهز الحاجه بتاعتنا، فرشتك السحريه. وقبل ما تبدا شغل الفرن عشان تبقى سخنه معاك هنستخدم فوق وتحت، بس الاول هنبدا بتحت. ودلوقتي جه دور ان احنا نرش الوش الجميل بالخلطه اللي احنا عملناها كده اهو على الوش. طبعا مش هننسى نرش حبه البركه اللذيذه، وكمان عليهم حبه سمسم حلوين عشان الجو يحلو. وبكده نكون وصلنا للشكل الجميل. ما فاضلش غير ان احنا ندخله الفرن ويبقى فله شمعه منوره 10 دقائق من تحت، وبعد ما يبقى لونه ذهبي من تحت هنحطه 10 دقائق من فوق لحد ما يبقى لونه ذهبي. يعني لو عدى 5-6 دقائق من فوق ولقيته لونه ذهبي ما تستناش عليه لحد ما يتحرق منك وتقول لي اصل انت قلت لي ان هو 10 دقائق. انا باكد عليك للمره الثانيه لحد ما يبقى لونه ذهبي. قالشت يا ابن عمي. وبما ان الفرن عندي صغير فمش هيقدر ياخد الاثنين، لكن احنا هنحط البوريك الاول الصغير وهنخلي الكبير ده لحد ما نطلع اللي جوه الفرن وبعدين ندخله. واثناء انتظارنا صلي على رسول الله. اقول انا ايه؟ طبعا في كتير من حضراتكم هتقول لي احمد الوش اتحرق. احب اقول لك انت نسيت ان احنا حاطين على الوش نسكافيه. نعمل تيست كده. بسم الله. خد انت الفاضيه دي وانا هاكل. عظمه. نروح بقى نشوف اللي في الفرن عشان ما يتحرقش مننا. بالله اتفضل يا معلم. بسم الله. كانك بتاكل بوريك سوسيس بس بدل السوسيس سجق. وفي الختام كان معتاد ما تنساش فولو لايك وشير، واتمنى لي من قلبك الخير. ولو بتتفرج على اليوتيوب ما تنساش سبسكرايب، ولو بتتفرج على الفيسبوك ما تنساش فولو واللايك. ما تنساش تدعي على امواتنا بالرحمه وتصلي بينا على نبينا عليه افضل الصلاه والسلام. مساء الزبده على عيونكم.